السلام عليكم غالياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. اليوم جبت لكم وصفه المعقوده الجزائرية، المعقوده الوهرانيه. شوفوا ناجحة مليار، راني نقول لكم مليار بالمية مليار بالمية. سيوها ان شاء الله هاد الايامات قبل رمضان واعتمدوها في رمضان. وصفه ما شاء الله البنات، شوفوا كيفاش جات، شوفوا روعه ما شاء الله البنات. سيوها وتشوفوا تنبهروا بالنتيجة نتاعها. فتحت لكم واحدة باش تشوفوها، ما تشرب لا زيت، تجيكم ما شاء الله، ما تتحلكم في المقله. اللي عندها مشكل تتحلها في المقله، تشرب لها الزيت. اروع وصفه معقودة، ان شاء الله تسيوها وتعجبكم ان شاء الله. شوفوا البنات كيفاش جات، شوف روعه ما شاء الله البنات. ان شاء الله تكونوا لاباس، صحتكم لاباس. واش راكم مع هذا البرد يا هذا الاختبارات، كش ما توجدوا لوليداتكم. شوفوا هنا البنات، نروحوا للوصفه. عندي 3 حبات بطاطا، البطاطا حمراء، هي من الاحسن تجيب البطاطا الحمراء، ولا عندكم البيضاء عادي ديروا بالبطاطا البيضاء ثاني تجي روعه. انا موالف نديرها بالبطاطا البيضاء وتجيني ثاني ما شاء الله. شوفوا البنات هنا نحكموا كسكه. شوفوا من الاحسن تفوروها، هي المعقوده تبغي تفوريها. الا كنتي دايرة حريره ولا شوربة فوريها فوقهم، ولا ما كنتيش دايرة ديريها هكا، ديري هكا قطعيها في كسكاس وديريها تفور هكا كيما راني دايرتها انا، ما تغلوهاش في الماء، فوروها. هنا البنات كي تفور وكاع كي تشوفوها كامل فارت، تجيبوها تكبوها هنا في récipient. وشوفوا البنات هذه astuce نقولها لكم، المعقوده حامية ومرسيها، ما تخليهاش حتى تبرد. لو كان تخليها تبرد ما غاديش تجيك مليحة، غادي يقعدوا لك هكا حبيبات تاع البطاطا وكاع. هكا تكون حامية مرسيها. الا عندك هذه الاداة ديريها، ما عندكش غير بالفرشيطه مرسيها سخونة، كي تحطيها من الكسكاس مرسيها. هنا نروحوا شوفوا البنات شا عندي 2 فصوص توم. المعقوده الوهرانيه تجي بالثوم، تقدروا ديروها بالبصله بصح بالثوم تجي احسن. هنا عندي 2 فصوص توم. شوفوا لا عندكم معنوس ديروا معنوس، لا عندكم قزبر ديروا قزبر. انا كان متوفر عندي قزبر درت القزبر قطعته، وعندي 2 مغارف تاع la chapelure، وعندي هنا les épices، عندي ملح، كركب، كمون والحرور، فلفل اسود. ولا عندك الزعفران ديري في بلاصة الكركب ديري الزعفران باش تجيك صفراء، تجيك هذاك اللون الاصفر. بصح غير بالكركب تجيك ما شاء الله. وزيدوا البنات هنا مرسوها. هنا تاني حاجة مهمة، هنايا كي ديروا لها هادو الصوالح خلوها تبرد، خلوها تبرد. كي تبرد لكم شوفوا البنات، كي تبرد لكم ضيفوا. شوفوا البنات هنا المقطع تحذف لي، ضيفوا شوفوا حبه بيض كاملة وواحدة صفار. تما نديروا بيضة وصفار، والبياض نستحفظوا به باش نديرو به المعقوده. ركزوا معايا هنايا المقطع تحذف لي البنات، راني نهضر ونعاود. حبه بيض كاملة وصفار داخل في المعقوده، والبياض البياض تاع بيضة واحدة نخلوه باش نكملوا به المعقوده. البنات اللي عندكم فرماج نديروا لها فرماج تجيكم ما شاء الله البنات. وهنايا البنات رمدوها كامل في الفرينة، ديروها كويرات رمدوها في الفرينة، خلوها ترتاح من بعد رمدوها في الفرينة. وهذاك البياض البيضة ها هو جبته، ونبداو نديرو فيه، نشوفوا نديروها في البياض البيض ونحطوها في المقله. شوفوا كيفاش تجي، ما تشرب زيت، ما تتحلكم في المقله، تجيكم اجمل معقودة. سيتوها البنات اللي عندهم مشكل مع المعقوده، سيو هاد الوصفة وردوا لي بالخبر. شوفوا هنا درتها في البياض البيض وحطيتها في المقله، تجي ما شاء الله روعه البنات. شوفوا كيفاش تجي، خدمت على المحلات روعه ما شاء الله. المهم هنايا تهلاو في رواحكم في فيديو جديد، وان شاء الله ما نكونش هضرت بزاف، بغيت نفهمكم. ومع السلامة، باي في فيديو جديد حبيباتي.